القصف على مدينة عربين بشتى أنواع الأسلحة، استهدفوا الأسواق الشعبية، لك الطبيات، في جرحى مخطرين أعدادهم بالعشرات، يعني جرحى كثير كثير مخطرين، واستهدفوا هلا الطبية اللي للأسف عليها جرحى استهدفوها وخرجت عن الخدمة الطبية، وهلا انضربوا خزاناتي، أنا خزانات بيتي، الله لا يوفق النظام بجاه النبي.